سلام les filles، j'espère كامل راكم بخير وبصحه جيده. اليوم راح نديرو منتجات كنت استعملتهم وخلاصوا لي. la vidéo راح تجي طويلة عريضة parce que عندي مده ما هضرت لكمش وما طليتش عليكم في اليوتيوب. اليوم جيت نهضر لكم على كاع المنتجات اللي جربتهم و est-ce que ملاح و est-ce que نعاود نشريهم ولا ما نشريهمش، واش ننصحكم بهم ولا ما ننصحكمش بهم. بالنسبة للاسعار خواتاتي، كاين اللي ما شفيتش عليهم وكنت هضرت على الاسعار تاعهم من قبل في كاع les vidéos اللي سبقوا. يعني اللي مازال ما دخلتش القناة تاعي نقولها مرحبا بك، دخلي قناة ضربي طله، راه كاين كل شيء. قبل ما نبدا la vidéo تاعي، ماذا بيا كاع تدخلوا انستغرام، راح نحط لكم la photo هنا وكذلك le lien في la barre d'infos ولا في les commentaires. اول منتج كان خلاص لي وهو le produit essence نتاع Cosrx، هاد la marque اللي هي c'est une marque coréenne، بزاف شباب. الدور تاعو خواتاتي يمد ترطيب للبشره تاعنا. هذا كيما شرحت لكم déjà في الانستغرام نعيطوا له essence. و essence وقتاش نستعملوه؟ نستعملوه مور toner، يعني كي نستعملو toner نستعملو l'essence. l'essence يقدر يجي في هاد la marque ولا في des marques وحدين اخرين. الدور تاع l'essence يعطيك الفرصة يرطب ويهدئ البشرة تاعنا ويعطيك الفرصة باش تستعملي منتجات اخرى من موراه، parce que هو يساعد البشرة تاعنا باش ت absorber المنتجات اللي يجيو موراه، que ce soit une crème hydratante ولا un sérum ولا اي حاجة واحدة اخرى. يعني هذا نعيطوا essence ماشي سيروم. هذا essence نتاع la marque Cosrx، الماركة الكورية، بزاف مليح. حاجة اللي ما فيش مليحة في الساي خلاص، وكذلك السعر تاعو بزاف غالي، يدير 590 560، يعني السعر تاعو ما يوالمش الجميع. voilà، يوالم جميع انواع البشره، ما يزيدش البشرة، مليح كذلك البشرة اللي يكون فيها الحبوب. est-ce que مليح ولا ماشي مليح خواتاتي؟ بزاف هايل، انا عجبني. قلت لكم السعر تاعو هو اللي ما يعجبش. Est-ce que نعاود نشريه ولا لا؟ je sais pas، راح نجرب essence بالك في ماركة واحدة اخرى. تاني حاجة عندنا la marque تاع Eucerin، هذه معروفة، كنت شفتها بزاف عند الخليجيات يهضروا عليها وكنت درت لكم عليها فيديو. Voilà كيفاش تجي دايرة. Voilà، توالم البشرة اللي يكون فيها جلد الدجاجة. بالنسبة لجلد الدجاجة انا عجبتني، تعالج جلد الدجاجه، لكن الترطيب تاعها ما عجبنيش. دايرينها توالم l'acné، ما حسيتهاش توالم l'acné خواتاتي. دايرينها كذلك يهضروا يقولوا باللي تنحي الاسمرار من الركبتين، ما تنحيش الاسمرار من الركبتين. دايرينها مقشر، oui هي مقشر، parce que حسيتها تنحي جلد الدجاج، وجلد الدجاج يوالمو اي كريم تكون مقشره. Donc est-ce que نعاود نشريها؟ ما نعاودش نشريها، السعر تاعها بزاف غالي. L'effet تاعها خواتاتي ولا كيما نقولوا النتيجة تاعها حسيتها دايرة كيما تاع CeraVe، donc je préfère تاع CeraVe خير من هادي. هادي ما نعاودش نشريها. في l'écran total عندنا هادي تاع La Roche-Posay، كنت شريتها 315 الف على بزاف بزاف بزاف. انا هادي اللي توالم البشرة تاعي، البشرة تاعي بزاف ناشفة، وهادي ما تزيدش البشرة au même temps ما تنشفهاش. انا عجبتني بزاف، اي وحده عندها البشرة تاعها جافة ننصحها بهاد la crème hydratante en même temps écran total، فيها ال SPF 50، خصوصا الصيف راه داخل خواتاتي، ماذا بكم تتهلاو في البشرة تاعكم. يا اختي لو كان ما تكوني ديري والو، شوفي ما ديري ni crème hydratante ni contour des ni والو، ديري برك l'écran total. يعني ما كيش ماشي من النوع اللي يحب يستعمل الكريمات، ما تستعملي والو، استعملي لي غير la crème écran total، parce que بزاف فيها منفعه خواتاتي، تنحي les taches، تقي من الشمس، تساعد البشرة اللي يكون فيها الحبوب. يعني l'écran total بزاف مهمة خواتاتي، وخاصة اللي يكون فيها ال SPF 50. دوك ننصحكم خواتاتي بال SPF 50 خصوصا مع فصل الصيف. Est-ce que نعاود نشريها؟ Oui bien sûr نعاود نشريها. ما باش est-ce que راح نشري نتاع déjà راه عندي وحده شريت كيفها تاع La Roche-Posay، ولا نشري تاع le produit coréen. اذا تلاقيت ال produit coréen راح نجرب ال produit coréen ليكم نتوما، sinon انا بالنسبة ليا هذه تاع La Roche-Posay راهي روعه. Voilà، déjà راه عندي هذه خواتاتي، ما باش est-ce que نعاود نشريها، رايحة تخلص لي tellement نستعملها هي بزاف بزاف. ما باش est-ce que نعاود نشريها هي ولا واحدة اخرى. En tous les cas راح ن partager معاكم. عندنا la crème Cien crème de jour، هاد la crème خواتاتي دايرة كيما نتاع Nivea. Voilà خلاص لي، هاي ليك خواتاتي كيفاش تجي دايرة. Voilà فيها ال SPF 6. Cien يتباع عند Lidl ولا Cien، ما بيش كيفاش ينطقوها exactement، كل واحد كيفاه ينطقها. هذه توالم la peau normale ولا peau mixte. حنا كيما قلت لكم قادرين تلقاوها قادرين ما تلقاوهاش. ولكن تقدروا ترومبلاسيوها ب Nivea، عندها نفس الفعاليه. هذه بالنسبة l'hydratation تاعها، l'hydratation خفيفه، توالم les peaux normales و à mixte، يعني اللي عندها la peau تاعها mixte و normale ننصحها بتاع Nivea اللي كيما هذه وجاية زرقاء كيما تاع Cien. Donc puisque ما تلقاوهاش هذه هنايا، ننصحكم بتاع Nivea. Voilà، عندنا le sérum تاع Eucerin خواتاتي. هاد le sérum كنت شريتو 250 mille، ولكن تلقاوه بالك plus cher على هاد le prix. يوالم البنات اللي عندهم البشرة عادية ولا دهنية وكذلك جافه. L'essentiel البنات اللي عندهم البشرة فيها الحبوب وفيها كذلك les points noirs. اللي راهم يعانيو من les points noirs ننصحهم بهاد le sérum. Le sérum بزاف روعه، بزاف شباب، جاي سائل، ما جايش crémeux، جاي سائل، وفيه des ingrédients بزاف ملاح للبشره اللي تكون تعاني من الحبوب، من les points noirs. Voilà، هذا ما يوالمش la peau اللي تكون irritée. واش معناتها irritée؟ يعني تكون متهيجه، يكون فيها احمرار، تكون بزاف ناشفه، ما يوالمهاش. يوالم البشرة العاديه. انا عندي البشرة تاعي جافة ولكن والمني. هنا راهم دايرين anti-rides و anti-pores. انا ما عنديش مشكل تاع les pores، ولكن كان عندي مشكل نتاع الحبوب بزاف بزاف، عالجلي البشرة تاعي. فيه lactic acid وفيه glycolic acid، هادو بزوج خواتاتي مقشرين، يعني يقشر البشرة تاعك ونحسو يفتحها. حسيتو يفتح لي البشرة تاعي. Donc هذا روعه اذا لقيتوه، واللي عندها مشكل نتاع les taches في البشرة تاعها، الحبوب، les points noirs، ننصحها بهذا لانه مقشر خفيف للبشره. في les sérums عندي تاني le sérum تاع Caudalie، كنت كملتو عندي مده خواتاتي وما هضرت لكمش عليه، خليتو كنت لكم les produits. هذا le sérum كنت شريتو 500 الف، تقدروا تلقاوه ب 250 الف. كنت لقيتو في les réseaux sociaux يتباع 250 الف، promotion، surtout هكا في الجزائر، parce que تلقاو عندكم les promotions بزاف. Voilà كيفاش يجي داير، يجي سائل حتى هو. دايرينو c'est un sérum anti-âge ولا anti-rides، يعني ينحي les rides، جاي ضد التجاعيد المبكره. كما كنت نقول لكم خواتاتي، la formule تاعو جاية سائله وكذلك يرطب bien البشرة تاعنا. Bon، ما يخلعش، يعني ماشي تاع 500 الف. صراحة انا ما نعاودش نشريه، mais تحسو يمد لك لمعة خفيفة هكا في البشرة تاعك، وكذلك يليسي هذوك les rides اللي ولا les ridules اللي يكونوا عندك. Voilà، كما قلت لكم، est-ce que نعاود نشريه ولا لا؟ Non، ما نعاودش نشريه، راح نجرب حاجة واحدة اخرى. اصلا هاد السيروم تاع Caudalie ماشي مشكورين بزاف، يعني هو شو نقول لكم، ما يصلحش خلاص، يصلح بصح ماشي تاع 500 الف، السعر تاعو بزاف غالي كيما راكم تشوفوا. Voilà، شريتو 500 الف. Je préfère نشري حاجة واحدة اخرى كيما تاع The Ordinary ولا ماركة واحدة اخرى تكون رخيصة عليه، احسن من هذا نتاع Caudalie. حاجة اللي فيه مليحه، ماشي testé على les animaux، donc هاد le côté مليح فيه، mais السعر تاعو ما يوالمش الجميع. عندنا تاني le sérum تاع Charlotte Tilbury. Le sérum هذا خواتاتي ما كنتش شريتو، كانوا عطاوهوني هديه. La marque غالية تاني، تتباع عند Sephora. هاد la marque السعر تاعها ما يوالمش الجميع. Voilà، le sérum هذا دايرينو c'est un sérum de beauté ويوالم، جاي كيما نقولوا anti-âge، يوالم البشرة الجافه وكذلك الدهنيه، يعني يوالم tout type de peau. Voilà كيفاش يجي داير، دايرين فيه 93% من les ingrédients طبيعيين. Est-ce que يستاهل السعر تاعو يكون يدير 700 الف، 500 الف؟ ولا فكرة صراحه، exactement شحال le prix تاعو ما على باليش، ولكن السعر تاعو غالي. انا كون جات عليا ما نشريهش خواتاتي، puisque جاني cadeau وجربته، راح نهضر لكم عليه. كما قلت لكم، يمد لمعة مليحة في البشره، وكذلك كي تستعملوه قبل الماكياج يمد لكم ترطيب مليح في البشره. كنت déjà هضرت لكم عليه، كنت déjà وريت لكم la formule تاعو كيفاش تجي من الداخل. صراحة est-ce que نشريه انا ولا لا؟ ما نشريهش، يعني بالنسبة ليا ما يستاهلش السعر تاعو تاع 700 وطلع الفوق. عنده لمعة مليحة في البشره، ترطيب مليح في البشرة فقط. La crème هادي نتاع Nivea فيها toute une gamme. انا كنت جربت le sérum تاعهم تاع cellulaire، بزاف شباب خواتاتي، بزاف هايل. La gamme هادي بزاف روعه، mais est-ce que تلقاوها ولا لا ما على باليش. تلقاو بالك la crème تاعها، ما تلقاوش le sérum، تلقاو le sérum ما تلقاوش la crème، يعني ما تلقاوش كاع واش تختاروا. بزاف هايلة البشرة العادية وكذلك البشرة الجافه. فيها l'acide hyaluronique، يعني توالم للترطيب. اللي عندها البشرة تاعها تحتاج ترطيب ننصحها بهاد la crème. و surtout ال sérum تاعها خواتاتي. اذا لقيتو السيروم تاعها، انا كنت استعملته déjà من قبل وعجبني. Voilà كيفاش تجي دايره، voilà من الداخل. Même la boîte تاعها كملت لي بزاف، تعجبني la boîte تاعها. Donc هاد la crème ننصح بها البنات اللي عندهم البشرة جافه، تمد لكم واحد الترطيب خصوصا في فصل الشتاء، parce que حنا في فصل الشتاء تولي البشرة تاعنا بزاف ناشفه. فصل الشتاء تمد واحد الترطيب ولا اروع. تقدروا تستعملوها le visage وكذلك le contour des yeux، parce que دايرينها même pour le contour des yeux. ترطيبها فوق الرائع، الله اكبر. دوك نولي لكم خواتاتي. Alors كيما قلت لكم مليحة خواتاتي، السعر تاعها يوالم الجميع، تكون دير 150 160 الف فقط. بزاف مليحة خواتاتي، يعني اللي عندهم بشره جافة ننصحهم بها. Voilà، toujours في les crèmes hydratantes عندنا هذه تاع يوسيرين ولا اروع. يعني جربت بزاف تاع les crèmes بالنسبة للبشره العادية ولا البشرة الجافه، هذه من اروع الكريمات اللي جربتها البشرة تاعي تاع يوسيرين، ولكن السعر تاعها ماشي في متناول الجميع. Donc تقدروا ترومبلاسيوها بتاع نيفيا. كنت شريتها 250 mille، شريتها من عند cosmétique يجيب حوايج تاع الكابا. بزاف سقسيتوني خواتاتي و chaque fois تقولوا لي منين شريتيهم. شريتهم من عند cosmétique جاب كابا ولقيتهم في هذا السعر رخيص، ولكن عند la pharmacie وعند les cosmétiques اخرين تلقاوهم غاليين خواتاتي. كي يدخلوا الجزائر يدخلوا لنا ب 700 وطلع الفوق، يعني غاليين ولا 500 الف exactement. السعر تاعها ما على باليش، ولكن السعر تاعها ماشي في متناول الجميع. انا شريتها 250 mille. Est-ce que تستاهل السعر تاعها؟ Oui، تستاهل السعر تاعها بالنسبة لوحده اللي تكون عندها البشرة تاعها جافه، بزاف هايلة la crème هادي نتاع يوسيرين. عندي هنا des miniatures نتاع La Roche-Posay. هادو c'est des miniatures ولا des échantillons، والله ما على بالي. Normalement c'est des échantillons، mais حنا يبيعوهم لنا هنا. عندي هنا le sérum تاع La Roche-Posay نتاع Pigment Clair. انا كنت جربت هاد le sérum تاع Pigment Clair وما عجبنيش صراحه. انا كنت شريتو 750 ولا l'essentiel شريتو غالي ولا 790، l'essentiel normalement غالي قريب 800 الف. دايرينو ينحي les taches، انا ما نحالي aucune tache، ما عجبنيش هذا تاع La Roche-Posay. عندي هذا تاع فيشي تاع Minéral، كانوا هضروا عليه بزاف، ولكن فيه حتى فيه la copie وفيه l'original، يعني لازم تعرفوا، لازم تحوسوا مليح باش تلقاو l'original. L'original يدير 500 على ما اظن، 500 الف. بزاف شباب الترطيب، داير كيما تاع Cosrx، تحسوا كيما essence تاع Cosrx، ترطيبو هايل. يعني اللي عندها البشرة تاعها جافة يوالمها. انا عجبني، ان شاء الله راح نشريه. Voilà كيفاش يجي داير. راح نشري القرعة الكبيره، هنا خلاص لي ما بقى لي فيه والو، عجبني بزاف. Sinon عندي هذا la crème ولا هذا le soin تاع فيشي، هذا c'est un soin correcteur anti-imperfections. ما عجبنيش، مزية جربت الصغير، ما راحش نشريه صراحه، ما عجبنيش بزاف. السعر تاعو ما على باليش الكبير، ولكن الصغير ما عجبنيش وما راحش نشريه. عندي le soin تاع فيشي هذا تاع الشعر، c'est un soin traitant anti-chute، يعني جاي ضد تساقط الشعر. كنت جربته كملته complet، هدرت لكم فيديو عليه خاص. Voilà، ما خليت فيه والو خواتاتي. قلت شريتو 600 الف، قلت خصني نكملو complet، ما نخليهش يعني باش ما نرميهش. Est-ce que حبس لي التساقط؟ ما حبس ليش التساقط خواتاتي، ولكن عالج لي فروه الشعر تاعي. بالنسبة لفروه الشعر تاعي ما وليتش نعاني من هذاك الدهون الزائده، parce que كان عندي دهون في شعري و en même temps لتحت ناشف، كان عندي problème، يعني شعري تبهدل، وكي يدير لي الدهون يطيح لي الشعر تاعي. Donc هذا عالج لي فروه الشعر تاعي ولا اروع. التساقط مازال عندي نوعا ما من التساقط، يعني باش نقول لكم chute des cheveux كبيره، ما عنديش chute des cheveux كبيره، ولكن كي نمشط شعري ولا هكا des fois يتساقط لي شعري. هذا ما حبسليش. كما قلت لكم باش تديروها مليح في راسكم خواتاتي، ما يحبش تساقط الشعر ولكن يعالج فروه الشعر. تستعملوه 2 à 3 fois par semaine. وهذا le shampoing تاعو بزاف شباب. Généralement les shampoings تاع، voilà كيفاش يجي داير، les shampoings anti-chute كاع ينشفوا الشعر، روماركيتهم، ولكن هذا ما نشفليش شعري، حسيته عادي، يعني بزاف شباب. و le moment اللي تكونوا تستعملوه يكون حابس لكم التساقط، ما يوليش عندكم تساقط. Une fois تحبسوه يرجع التساقط كيما كان، يعني ماشي يحبس التساقط 100%. كاين اللي قالوا لي احلام تستعمليه plusieurs fois، يعني تشري شحال من قرعه، ولكن السعر تاعو غالي يدير خواتاتي. 250 ولا 240 mille، donc ما راحش تقدري تستعمليه كل خطره الا اللي تكون قادرة باش تشريه chaque fois. انا حبيت نجربه لكم. اللي عندها تساقط شعر ننصحها به، اللي قادرة باش تشري chaque fois تستعملو chaque fois، parce que يمدوا حتى الاطباء، يعني يستاهل السعر تاعو. وبالنسبة لهذا خواتاتي ما يحبش تساقط شعر ولكن يعالج فروه الشعر. اللي عندها الشعر تاعها كيما تاعي راح يساعدها، اللي شعرها رطب وخفيف ما راحش يساعدها. اللي عندها الشعر تاعها خواتاتي ناشف والشعره غليظة، هذا le traitement راح يساعدها. Voilà، في les shampoings كملت هذا تاع lait de coco تاع Ultra Doux. زاد غلا بزاف خواتاتي، تحسبوا راهم يبيعوا في الذهب، غالي ولا ما نكذبش عليكم خواتاتي، 67,000 غالي. كنت نشري الكبير 60,000 ولا الصغير 67,000. هذا le masque تاعو مليح، ينظف الشعر ويرطبو نوعا ما فقط. Est-ce que نعاود نشري هذا؟ ما نعاودش نشريه تاع lait de coco. Je préfère نتاع crème d'amande و l'huile d'argan du Maroc ولا نتاع l'huile d'avocat. انا هادو اللي خرجوا عليا، donc هاد le shampoing ما راحش نعاود نشريه. Sinon عندنا هذا نتاع Gliss. كنت كي شريتو كانوا بنات جاو هضروا لي عليه، قالوا لي احلام صح يرطب الشعر ولكن يدير القشره. Finalement c'est vrai، انا ما استعملتوش بزاف، كانت استعملته الام نتاعي و remarquات فيه يرطب الشعر ولكن يدير القشره، يعني يزيد الشعر بزاف لدرجة يدير القشره. ما حش نعاود نشريه. مخدوم ب la kératine، spécial cheveux secs et abîmés. ما عجبهاش الام نتاعي، وكذلك les abonnées ديالي بزاف اللي قالوا لي احلام يدير القشره. في les shampoings تاني عندنا هذا نتاع Tri-Shop. هذا كاين بنات قالوا لي احلام ما عجبناش. انا خرج عليا صراحه، يدير 40,000، خرج عليا، ما شنككليش شعري. بالعكس كنت نستعملو مع le sérum، enfin مع الزيت نتاعو الصغيرة اللي هي جاية صحي طويل وقوي، طولت لي شعري ورطبته لي. ما راني دايرة aucun soin خواتاتي، ماني دايرة défrisage، ماني دايرة un soin هذاك تاع كيراتين هذاك الخرطي. انا كاع ضد هاد الحوايج، راني نعالجو برك بالزيوت. شعري راهو شباب ما شاء الله عليه، خير من اللي كنت نستعملو هادوك les soins بالغلا والكواي بالغلا والكواي خواتاتي. Au contraire ما يرطبوش الشعر، شغل خداعين، يرطب لك الشعر الضربة الاولى ومن بعد تولي شعرك طالع للسما ويخرجوا les fourches و الى اخره. Donc je préfère نعالجو ب les soins فقط. هاد le shampoing عجبني. اكيد ما راحش نعاود نشري parce que راح نجرب des shampoings وحدين اخرين باش نهضر لكم عليهم، mais sinon بالنسبة للشعر الجاف بزاف مليح. Sinon في les masques تاني كملت هذوك. راح نلايم لكم les masques خواتاتي وندير لكم vidéo spéciale، ولكن ما راحش نقدر، كثر عليا الربوش في الدار، كثروا عليا. تعرفوا خواتاتي ولا عندي poubelle في الدار، الام نتاعي ولا تقول لي رمي عليا هاد الحوايج، donc راح حبيت نهضر لكم عليهم ونرميهم خواتاتي parce que فارغين، كنت كامل استعملتهم. Voilà، هذا فارغ كامل كامل، فارغين كامل استعملتهم. بالنسبة نتاع Bioplex عجبني بزاف، يرطب الشعر وماشي غالي. Voilà، هادوك اللي يبيعوهم ريحتو شابه، هادوك اللي يبيعوهم en ligne خواتاتي يزيدوا في le prix تاعهم. هذا نتاعي made in Turquie و original، بزاف هايل، عجبني للشعر. هذا اللي فيه مخدوم ب la kératine وال collagène، عجبني. وكاين هذا نتاع masque yaourt ما عجبنيش، وبالنسبة للشامبوان تاعو تانيك ما عجبنيش، مازال باقي لي في الشامبوان ولكن ما عجبنيش وما ننصحكمش به بالنسبة للشعر الجاف. الماسك نوعا ما ça va، ولكن الشامبوان ما يعجبش، وتاع Bioplex هايل بزاف. هذه الزيت نتاع Tri-Shop اللي كنت هضرت لكم على le shampoing تاعها، même هي خلاص لي وراح نعاود نشريها parce que روعه، ترطب الشعر خواتاتي، ترطب الشعر comme pas possible وتنوض شعر جديد وتطول الشعر. انا عجبتني ورخيصه، دير 25,000 فقط خواتاتي. انا عجبتني وراح نعاود نشريها. الزيوت الهندية la plupart يجيو ملاح، خصوصا كي تكون جاية من الهند، donc ننصحكم بها الا لقيتوها خواتاتي وعندكم شعر جاف. ننصحكم بهذا الزيت نتاع Tri-Shop، راهي روعه. تاني هنا عندنا l'après-shampoing نتاع سيان ولا سيان، هاد la marque اللي تتباع في Lidl. راكو تعرفوا خواتاتي هنا كي تشوفوا تعرفوني بلي جزائرية 100%. ما نخليش خواتاتي ال produit ما نخليش، ما نرميش انا produit فيه le produit، لازم نفرغو. Donc هذا يوالم الشعر الجاف اذا لقيتو même le shampoing تاعو ولا اروع. هذا c'est un après-shampoing، وكاين كذلك الماسك ديالو بزاف هايل. كاين اللي يجيبوهم هنايا وكاين اللي عندها الاهل في l'Europe. خواتاتي، هذا ما يتباعش غالي بزاف، تلقاوه كاع في l'Europe parce que Lidl موجود في كاع l'Europe. كاين Lidl اللي يبيعوا هاد les produits نتاع Cien. Donc هذا روعه، هذا اذا لقيتو انا نعاود نشريه. Sinon عندي هنا في les crèmes hydratantes، عندي la crème نتاع SVR، راح نقطعها bien sûr قبل ما نرميها. اللي عندها la peau تاعها sèche وعندها problème نتاع ال grattage، يعني يحكها la partie هذيك اللي تكون ناشفه، ننصحها بهاد la crème تاع SVR. تقدروا تستعملوها لكاع العائلة وكذلك تستعملوها le visage تاعكم. دير 200 mille فقط، هذا ما كان 200 mille، والقرعه تاعها كبير، يعني ال tube تاعها كبير، يشد لكم بزاف. استعملتها plusieurs fois وعجبتني. هذا مرطب ضد التهيج وكذلك يعني anti-irritation، anti-sécheresse et grattage sévère، اللي عندها ال grattage، يعني اللي تحك بزاف les parties اللي يكونوا ناشفين. عندنا هذا تاع الاظافر، ما يصلح لوالو خواتاتي، ما ننصحكمش به، يدير 100 mille. هذا ما درنا والو خواتاتي. اللي عندها مشكل تاع الاظافر ماذا بها تاكل مليح وتشوفوا واش ناقصها في le corps تاعها وتشرب des vitamines. هذا non، هذا ما ننصحكمش به، 100 mille خسارة الدراهم، راح نرميه. مازال باقي في le produit parce que la date de péremption تاعو خلاصت déjà. SVR راهي قليله في الجزائر، ماهيش تدخل غير كابا. عندنا تاني une crème hydratante نتاع Mixa، دير 200 الف ولا اروع. انا كنت شريتها 160 الف على ما اظن. ريحتها روعه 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 روعه، ديروها مور la douche. و le pot vraiment كبير، يدير 400، فيه 400 ملي، روعه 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 روعه. Voilà، من الهضرة تاعي تعرفوا بلي روعه، يوالم le visage، le corps و les mains. ريحته شابه ويرطب مليح البشرة نتاعنا. انا عجبني، كون نلقاه نعاود نشريه. Déjà لقيتو اخر مرة كان مازال ما خلاصليش، لقيتو في la pharmacie 200، 220 ولا 200 mille هذاك le pot. في les shampoings تاني عندنا، plutôt في les gels nettoyants ولا les crèmes lavantes، عندنا هذه نتاع Dexeryl. اي واحد يعالج من الصدفيه ولا عنده مشكل الصدفيه ننصحو بهاد la crème lavante نتاع Dexeryl. تقدروا تستعملوها في le visage تاعكم ولا في le corps تاعكم، روعه روعه روعه. راهم يتباعوا خواتاتي، راهم يجيبوهم كابا. Sinon عندنا هذا نتاع Bioderma، اللي تحب تجربو ما تستعملوش، تشري برك le tube الصغير وما تستعملوش كل يوم parce que جاي exfoliant، c'est un exfoliant، يعني كيما نقولوا مقشر éclaircissant. هو وحده ما راحش يفتح البشرة تاعكم، ولكن كي تستعملوه مع toute la gamme نوعا ما يفتح البشره. باش نقول لكم يفتح البشرة 100%، ما يفتحش البشرة 100%، لكن مليح، ما ينشفش البشرة تاعنا. كي كنت نستعملو البشرة complet ما حسيتوش ينشف لي البشرة تاعي، وندمت لي شريت القرعة كبيره، كون حسن نشري صغيرة فقط. Voilà، est-ce que نعاود نشريه؟ Non، ما نعاودش نشريه، نجرب حاجة واحدة اخرى. في les démaquillants عندنا هادو démaquillants تاع Diadermine ولا اروع. اي وحده عندها البشرة تاعها جافة ننصحها بهاد le démaquillant، يديماكي bien ويخلي البشرة تاعك بزاف رطبه. جاي كيما تاع Nivea Q10، هذا تاع Diadermine روعه. عندي هنايا la lotion tonique نتاع Nivea، توالم البشرة الجافه وكذلك الحساسه. ما راحش نعاود نشريه، ما حسيت وين فعل والو. هو نستعملوه مور، enfin كي نغسلو le visage تاعنا نعاودو نمسحو بالقطن باش ما يقعدش الماكياج في ال visage تاعنا، لكن ما حسيت وين ينحي les taches، ما حسيت وين ينحي، ما عجبنيش انايا وما راحش نعاود نشريه. Voilà، هنا عندي des lames تاع Venus، les Gillette تاع Venus. Bon، هنا رميتهم، خلاصوا لي، استعملتهم وخلاصوا لي، ولكن le défaut تاعهم شوفوا كيفاش يجي داير، يجي كيما هذا، فيه هنا صابون، ما يجوش كيما هذوك تاع فينوس اللي تلقاو les recharges تاعهم. هادو ما تلقاوش les recharges تاعهم، donc ما ننصحكمش تشريو. الا شفتو كيما هادو ما ننصحكمش تشريوهم parce que ما تلقاوش les recharges تاعهم، ما عندكش les choix هنا في الجزائر، ما تلقاوش les choix. ينحيو bien، mais هاد الصابون يديرونجي، فيه ثلاثة تاع les lames، الصابون يديرونجي وما تلقاوش les recharges تاعهم، donc ما ننصحكمش بيهم. Voilà، alors في la marque تاع Nuxe، هادي كانت عندي، قعدت لي خواتاتي نتاع la trousse اللي عطوهاني cadeau. بالنسبة l'eau micellaire تاعهم بزاف هايل، ولكن غالي، ننصحكم تستعملوا تاع فينوس فقط. هاد la crème تاع اليدين روعه، la crème تاع اليدين وريحتها بزاف شابه ومليحه même les ongles، ترطب bien. وهذا c'est un gel nettoyant، هادو c'est des miniatures. هاد le gel nettoyant ولا اروع، خصوصا البشرة اللي تكون جافه. Le défaut تاعو هو فيه البارفان، هاد les produits تاع Nuxe فيهم ال parfum، mais sinon ملاح. السعر تاعهم ما يوالمش الجميع، تقدروا تلقاو البديل نتاعهم. est-ce que نعاود انا نشريهم؟ ما شكيتش نعاود نشريهم خواتاتي، انا ما شريتهم، جاوني cadeau، ولكن ما راحش نشريهم لانه الاسعار تاعهم بزاف مرتفعة. عندي تاني le coffret هذا نتاع Lancôme. كيما على بالكم، la marque Lancôme c'est une marque معروفة وتتباع تاني عند Sephora، يعني من les marques اللي جايين لوكس وغاليين. كان خلاص لي le sérum تاعهم. Le sérum تاعهم جاي عادي جدا، يرطب البشرة ويمد لمعة خفيفة فقط، يعني ما راحش نشري الكبير تاعهم، غالي pour rien. هنا خلاص لي كيما نقولوا le démaquillant تاع les yeux تاعهم. Je préfère تاع Nivea، هذا مليح، ماشي مليح، ولكن تاع Nivea يفي بالغرض. Donc هذا الا رحت شريتو كبير وغالي راح نخسر دراهمي فقط. كان خلاص لي، même رايح يخلص لي le contour des yeux تاعهم. Par contre le contour des yeux تاعهم بزاف شباب، مليح، اللي عندها les ridules في تحت العينين ترطب bien تحت العين le contour des yeux تاعهم. وبالنسبة للماسكارا تاعهم روعه، le mascara تاعهم نتاع Lancôme. هذا واش يجي فيهم. Voilà، راح نرمي هاد la boîte، كنت déjà هدرت لكم عليها. Voilà، في les parfums خلاص لي هذا نتاع c'est une eau de parfum تاع normalement La Vie est Belle، الا مانيش غالطه. Voilà، هاي هنا راحت لي La Vie est Belle، بزاف ريحتها شابه، روعه ريحتها، parce que عندي كيفها تاع شانيل. هادي La Vie est Belle توالم فصل الشتاء، ريحتها شوية قوية ولكن ريحتها روعه، عجبتني بزاف. كون نقدر نشري كبيرة راح نشري كبيرة ان شاء الله. عندي هنايا تاع Hermès، هذا un échantillon صغير، ريحته يا البنات يا البنات يا البنات، البارفان هذا ولا اروع ولا اروع، تهبل. كون نلقى الكبير نشري خواتاتي، يكون حتى يكون غالي نشريه، ريحته top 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 بزاف، surtout البنات اللي يحبوا الروايح. انا هذا كانوا عطاوهوني وجربته وعجبني. هنا عندنا SVR تاني، هنا Sebiaclear، ما نعاودش نشريها. Soin anti boutons points noirs anti-marques، non، ما نعاودش نشريه، déjà مازال معمر وخلاص لي la date de péremption تاعو خلاصت. انا اليوم لقيت le remède نتاعي، لقيت باش نعالج الحبوب واللي هي l'acide salicylique، c'est la meilleure، وهذا ما راحش نعاود نشريه. Donc ننصحكم، اللي عندها مشكل تاع الحبوب ننصحها ب l'acide salicylique. هنا عندي la crème تاع CeraVe، هذه راح نخليها parce que راح ندير لكم vidéo spéciale على كامل les produits تاع CeraVe اللي راهم عندي. Voilà، هذه خلاص لي، بزاف مليحة للبشره اللي يكون فيها حبوب وفيها الجفاف. هذه راح ندير لكم فيديو خاص على كاع les produits نتاع CeraVe. وهنا كنت مخليت لكم هذا نتاع Yves Rocher، كنت هضرت عليه déjà، ما بقاليش فيه. هذا مليح لل anti-chute، اللي عندها مشكل نتاع تساقط الشعر ننصحها بهذا نتاع Yves Rocher، ينقص تساقط الشعر، ومعه ثاني le shampoing تاعو. Le shampoing تاعو ما عجبنيش، par contre هذاك المكمل بزاف هايل. وهنا عندي هاد la crème تاع اليدين نتاع Nuxe، هادي شريت ثلاثة، enfin ماشي شريت، مدوهم لي، جاني cadeau. هاد la crème دوك نوريها لكم خواتاتي، نوريهم لكم، يجيو ثلاثة، روعة بزاف لترطيب اليدين، يرطبوا اليدين comme pas possible، راح نوريهم لكم في الفيديو الجاي. Voilà خواتاتي، هنا نكونوا كملنا la vidéo تاعنا. على بالي طولت عليكم، ولكن les produits كانوا عندي بالعره، كنت لايم لكم باش نهضر لكم عليهم. كان باقي لي تاني هذا تاع Listerine، انا يعجبني، chaque fois نستعملو خطره وزوج خطرات في السيمانه، يخلي لي la bouche تاعي بزاف منعشه ورائحة طيبة في الفم نتاعي. ان شاء الله تكون la vidéo عجبتكم، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا. تهلاو في رواحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، تبقوا على خير.